بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، تحية طيبة أحبتي. طبعا استكمالا لموضوعنا فيما يخص الموجات، سنتحدث الآن عن هذا السؤال أيضا منهاج بريطاني، حل أسئلة على المنهاج البريطاني. موضوع الموجات المعروف بالIG. طبعا أوليفر في الرسم جانبا يظهر الوطواط. هذا هو الوطواط. يصدر الوطواط سلسلة موجات فوق صوتية متباعدة تساعده في تحديد مكان الحشرات وفي تجنب الأجسام أمامه من خلال ظاهرة صدى الصوت. طبعا الوطواط قدرة غريبة، رغم أنه كائن أعمى إلا أنه له قدرة غريبة على تجنب الأماكن وتحديد أماكن الحشرات التي يقتات عليها من خلال ظاهرة صدى الصوت، حيث يصدر سلسلة منفصلة من الأصوات بشكل ظاهرة فوق صوتية، يعني ألترا ساوند، فيرجع له الصدى فيتمكن من تحديد التي يجب أن تتجنبها وتحديد أماكن الحشرات التي يقتات عليها. يقول لي المطلوب الأول هنا تذكر ماذا نقصد بصدى الصوت. طبعا هنا مهمة، يعني الصدى غير صدى همزة، ألف همزة بالأعلى، مقصود بها التأكسد. يعني أنا ألاحظ أن الصدى كثير يكتب هذا الجملة يقصد بها الصدى، وهذا الصوت غير صدى المعاني. نعود للدرس. ماذا نقصد بصدى الصوت؟ هو ارتداد الصوت عن الأجسام ورجوعها إلى المصدر. إذن صدى الصوت ارتطام الصوت بحاجز أو جسم ثم رجوعه إلى المصدر، هذا نسميه صدى الصوت. هذا التعريف المبسط لصدى الصوت. إذن نذهب إلى مطلوب باء. رسم جانبا يظهر تغير الضغط بتغير الزمن بسبب الموجات فوق الصوتية. ارسم شكل موجات صدى الصوت المحتملة. طبعا لاحظ هنا يقول لك يريد شكلها عندما ترتطم وتعود. ماذا يحدث هنا؟ لا بد لك من تذكر ماذا يحدث. هل يعود الصوت عند ظاهرة صدى الصوت كما كان بنفس القوة؟ طبعا أنت تسمع الصوت لكنك تسمع بموجة أخفت، بصوت أخفت. إذن كيف يمكن أن أرسمها؟ دعونا نرى كيف سوف نرسمها. لاحظ الآن طبعا يبقى طبعا التردد كما هو. هنا رسمت باللون الأحمر. يبقى التردد كما هو. يبقى التردد كما هو، ولكن التردد يبقى كما هو. لاحظ التردد كما هو، لكن تختلف السعة. الصدى يعود بصوت أخفت فالأمبليتود السعة تكون أقل. لاحظ التردد كان كما هو التردد، لكن السعة انقصت. هذا ما يحدث لصدى الصوت. أرجوكم تسجيل هذه المعلومات عندكم. هذا ما أود منكم تجيبوه. المطلوب جيم، حدد مقدار هامش السمع لأذن الإنسان. ما هي حدود السمع الإنساني؟ هذه معلومة لا بد لك من حفظها عزيزي الطالب. حفظ لا مجال للإبداع هنا المجال للحفظ. طبعا الإنسان يسمع من 20 إلى 20 ألف هرتز أو من 20 إلى 20 كيلو هرتز، اكتبها كما شئت. هذه حدود السمع على الإنسان من 20 إلى 20 ألف هرتز. دال، كيف يختلف تردد هامش سمع الإنسان عن الموجات فوق الصوتية؟ يعني ما الذي يجعل هامش الإنسان حدود سمع من 20 إلى 20 ألف هرتز تختلف عن الموجات فوق الصوتية التي يصدرها الوطواط؟ هذه أيضا المعلومة لا بد لك من تذكرها. الموجات فوق الصوتية تمتلك ترددا أعلى. موجات فوق الصوتية يكون ترددها دائما أعلى لأنها فوق صوتية ألترا ساوند فوق صوتية، ولأن ترددها أعلى لا يمكن للإنسان أن يسمعها أبدا. ولأن ترددها أعلى أيضا هي تمتلك طاقة أكبر، ولهذا تستخدم الألترا ساوند في تفتيت الحصى.
حصى الكلى في بعض العمليات لأنها تمتلك طاقة أكبر تساعد على تفتيت هذه الحصوات. إذا كان هذا أيضا سؤال مباشر من أسئلة عن وحدة الموجات، تحدثنا عن الصوت به فيه. أرجو أن يكون الفيديو قد حاز على إعجابكم، لا تبخلوا عليه بعمل الشير واللايك والاشتراك في القناة. أشكر لكم حسن استماعكم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.